السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كدايرين البنات؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. فيديو اليوم غنشارك معكم، غادي نمشيو نتبحروا في الرباط وغنشارك معكم البحر اللي تبحرنا فيه ونقول لكم واش زوين ولا خايب. وصافي هنايا كنشارك معكم الطريق كيبان من هنا المسرح وحسان والضريح، فالمنظر كان زويون، قلت علاش لا ما نشاركوش معاكم. صافي غادي نشدو ان شاء الله الطريق، حنا غاديين دابا نشدو طريق البحر ونمشيو ان شاء الله نشارك معاكم كل شيء، خليكم معايا. هنا البنات غاديين في طريق البحر، فهو كيبان البحر زوين، واحد المنظر رائع. كما كتشوفوا البحر كيبان داك اللوين الزرق زوين. على الصباح كتشوفي هذا المنظر روعه. صافي البنات بقينا غاديين، المهم غاديين هنايا قلت لكم كما قلت لكم على طريق البحر. هنايا كنشوفوا هكايا البحر، دوك المواج ديالو كيضربوا واحد الديكور زوين. هنايا راه كنبقاو غاديين في الطرق، الناس كلها غادا للبحر، كلشي هاز الهزة، اللي هاز parasol، اللي هاز كرسي، اللي هاز، وغاديين. هنايا راه قربنا لهذاك المسبح الكبير البنات، راه حتى هو كاين غير هنايا. هذا المسبح الكبير فيه مشيت ليه ولكن مشاركتوش معاكم، ان شاء الله غادي نعاود نمشي ليه ونشارك معاكم، فهو زوين بزاف. ها هو البنات كما كتشوفوا هنايا صورته لكم، راه حنا وصلنا ليه. هذا المسبح هذا فيه بزاف ديال les piscines، الكبار الصغار، يعني دايرين بزاف واخدين الماء من البحر، يعني كيكون هذاك الماء زعما ما كيضرش الوليدات هكا، وهذا ماء ديال البحر زوين وصراحة واحد يعني فيه داكشي زويون نقي منظم. زعما ديو وليداتكم لهنايا، راه زويون هاد البلاصة هادي زويونه بزاف، يعني الوليدات كيستمتعوا وما تخافوش، راه حتى الوليدات الصغار دايرين لهم la piscine ديالهم الصغار كاع. صافي كملنا هنا طريقنا حتى نوصلوا ان شاء الله. هنا راه البنات غير الفيلات هادو اللي في الجنب ديالنا ديال اليمين، صافي كتبقى غادي الفيلات اللي على البحر. صافي البنات هنايا وصلنا ل Les Sables d'Or، الرمال الذهبية، فهو كان على الصباح نقيقي وهكا الناس ما فيش الناس بزاف هنايا في الصباح، حتى هذا البحر تا هو زويون. الصراحة الرملة ديالو نيت ذهبية، داكشي واقيلا سماوه الرملة الذهبية لان الرملة ديالو بصح مذهبه. حتى هو زوين. مشينا اول حاجة مشينا لسد العابد هو الاول، ولكن صراحة ما عجبناش، ما فيش الماج، هو غير بحال شي مول هكايا ما فيش الماج وصافي. وجينا لهنايا، جينا هنايا على وديت الماج، الماء تيتبدل، الوليدات هكا كيبغيو هكايا الماج، وهذا ماشي بحال هذاك الماء ديالو واقف. صافي جينا هنايا تبحروا الوليدات هنايا، هما راه ما بيناتهم والو، يعني قراب، يعني قراب لبعضياتهم، لاصقين مع بعضياتهم. صافي هنا وصل جلسنا تبحروا، وصل الوقيته ديال الغدا البنات، فانا كنت ما ديالهم هكايا ساندويتشات، كنت صافي مصايباهم في الدار معمراهم وداك الشيء، مشيت غير ضفت لهم المايونيز والكيتشوب وداك الشيء، وديت لهم شلاضه وتغدينا هنايا. صافي بقينا كنبقاو كيتبحروا الوليدات النهار كله هنايا. وصافي هنايا مشيت كنصور لكم البنات كما قلت لكم. هنايا راه مشينا في الاول لهنايا لهذا المول هذا، راه كيبان من هنا، هذا هو سيد العابد، راه معروف هنا في الرباط، هو هذا سيد العابد. والجهة الاخرى اللي تبحرنا فيها كما قلت لكم الرمال الذهبية، راه ما بيناتهم والو، يعني ممكن تبحر هنا وتبحر هنا، يعني تمشي تبحر ليها حتى تشبع وترجع تبحر هنا، حيت ما بيناتهم حتى شي حاجة، راهم ملاصقين مع بعضياتهم. صافي كما قلت لكم هاد الجهة هو الرمال الذهبية، وهاد الجهة الاخرى هي سيد العابد. سيد العابد فيه زعما privé وفيه العادي، يعني فيه privé وفيه هكايا عادي. هادشي اللي كاين البنات. هنايا راه كنت كنصور لكم المنظر هكايا زويون صراحة كما كتشوفوا. هو راه نقية البدات، غير واحد الحاجة اللي فيه دوك الطحالب والمواج فيه مجهدين، يعني اللي ما كيعرفش يعوم هكا وليدات ما كيعرفوش يعوموا ما تزعموش ما تخليوهمش يزعموا صراحة، لان فيه مواج صعاب شوية. يعني اللي ما كيعرفش يعوم ما تخليوش يزعم زعما يدخل وهذا، لان الموجه كتضربك وكتجرك في نفس الوقت. ما الوليدات هنايا ردوا معاهم البال. اما بالنسبة للماء ديالو هذا راه نقي البنات، غير هو فيه هذوك الطحالب كما قلت لكم والمواج فيه قاصحين. بالنسبة اللي عنده وليدات صغار بالاحسن يمشي لهذا ديال سيد العابد، فهو غير بحال المول هكايا غير صغير ما فيهش الماج بزاف وغير صغير. من الاحسن اللي عنده وليدات ما تعرفوش يعوم. كما كتشوفوا البنات كما قلت لكم راه ما بيناتهمش شي حاجة. الناس البنات كيمشيو يعوموا من هنا حتى لداك الصخر اللي كيبان لكم كيمشيو يعوموا حتى لتما. والله الا غاديين كيعوموا. واحد الراجل كان غادي بولدو على كتافو، يعني غادي بيه وكيعوم، مشى كيعوم حتى لتما، واخا ان البحر شوية صعيب مشى كيعوم حتى لداك الصخر. فهما كيديروا بحال شي تحدي كيمشيو لتمايا. ايوا البنات هذا هو النهار ديالنا، شاركت معاكم نهارنا كيفاش داز، البحر اللي جينا ليه، شاركت معاكم البحوره هكايا ديال الرباط، يعني اللي ماشي ولاد الرباط ولا اللي جاي للرباط وباغي يتبحر ياخذ فكرة فين خصو يمشي. غادي نشارك معكم ان شاء الله البحوره ديال سلا وبحوره ديال الرباط، باش اللي ماشي ولد المدينة وبغى يجي يتبحر ولا جا للمدينة الرباط وبغى يتبحر ياخذ فكرة ويعرف فين غيمشي. مع السلامة البنات، خليت لكم الراحة الى فيديو جديد ان شاء الله.